محدي كل مرة كنعيش نهار كنزيد نعرف بان عندنا المنافقين بزاف وكتبداو تفصلوا وتخيطوا كما بغيتو اصاحبي. السلام عليكم اخويا، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ المهم الدراري، سمحوا لي طولت في هذا الموضوع. مزيان ديال الدري هذا، الصراحة راه بقاو فيه بجوج، لا اللي مات لا الاخر. راه غير كنشوف انا كاين بعض الناس يا صاحبي راه ماشي رحموش العباد. اللي يقولوها في هذا اللي مات زوينه، الله يرحمه، اللي يقولها في هذا زوينه، اللي يقولها في هذا خايبه، اللي في هذا خايبه. مالكم اصاحبي؟ عندكم التناقض اصاحبي. حتى داكشي راه باين وواضح اصاحبي. حتى داك الدري طرا ليه بحال هكاك، ماشي خاطرو داير بحال هكاك. انا هذوك الدراري اللي كابرين معاه فاش بداو يعاودوا قبيلة قلت لكم في الفيديو الاول، قلت لكم حسيت بهم انا بحال تيدويو عليا، فهمتوا؟ غير هذاك الدري مسكين ماشي كمي ما والو، ما تيتعاطاش المخدرات اللي غيكالميوه واللي ما غيخليوش يدير هاد الحالة كامله، حيت كاينين دراري زوينين واخا مبليين ما تيخرجوش يكريسيو، ما تيخرجوش بزاف د الحوايج. ومني انا وجبد ما عمرني خرجت كريسيت شي واحد ولا خرجت بحال هكا كنشفار ولا، رغم انني دوزت جميع البليات، ما خليتش ما درت في البليات وندوز الحبس وكلشي وما كاينش هادشي. اما دوك المجرمين اللي كتلقى لا حق يمشي يتقرقب راه يدير يدير يدير، باش عرفتو كنقرقب واحد راه يقول لك دوز من الواد الهرهوري، ما دوز من الواد السكوتي. انا كندوي على التعاليق اللي خلاو لي قبيلة، عاد فاش واحد خيطنا بلا ما نبين كاع التعليق، بارك عليك المجرمين ديال الزنقة تيجيو على بعضياتهم. دابا اللي مدوز الحبس المجرم، الدري مسكين كتشوفوا فيه الدراري تيعاودوا تيقول لك هو ما بقاش عارف راسو هو كيفاش داير. راه مستحيل الانسان ساحل ما واعيش غيخرج يدير بحال هكا. عرفوا شنو بيه، عرفوا شنو عنده، ما تجيوش غير تبقاو غير تهضروا هكا وهكا وهكا، واحد تيفصل وواحد تيخيط وواحد تيطبل وواحد تيغيط. شوفوا مالكم اصاحبي، واحد مسكين مات الله يرحمه، واحد يعلم الله شنو بيه مخبوط في رجليه، مضروب في رجليه بالقرطاس. انا حضرت الدراري مضروبين بالقرطاس في رجليهم في الحبس شادينهم البوليس، العذاب تيدوز عليهم ما تيدوز على حتى واحد. ما كترحموش بنادم اصاحبي، ولا ترحموا بنادم واحد شوية، بقاوش تهضروا، دعيو لهذاك بالرحمة، دعيو لاخر ربي يدير ليه شي تاويل ديال الخير. انا بدينا نقز المجرمين هادي هادي. نتوما كتسمعوا في الناس يقولوا لكم الدري ما عمرو دار شي بليار رياضة، تيقطع الصلاة ويعاود يصلي، يقطع ويعاود يصلي، مسالة عادية. الانسان يصلي ويعاود يقطعها مسالة عادية. واحد النهار تيولي صافي تيثبت فيها وما تيبقاش يطلق منها وتيتشوف. لا هاد الدراري طالع ليا الدم قسما بالله، وهاد الكارثة اللي وقعات كالماتني شوية من داكشي اللي عندي انا، وكنشوف فائدة الناس مساكن، لا اللي مات ولا اللي مشى للحبس. فكروا ليهم، راه ما كنتش باغي ندوي انا على هذا الموضوع كاع، انا راه كندوي عليه وقلبي تيفيض عليا، حيت انا كنفكر في العائلات. وتا داك الدري اللي مشى للحبس تا هو غيبقى فيا، عرفتي علاش؟ حيت انا دست من داكشي اللي تيعاودوا عليه الدراري، وتا انا كون ما كنتش مبلي وكون ما تبليتش كنت نقدر ندير اكثر منه. باش تكونوا فاهمين هاد المسالة، اللي ما فاهمش راه بقى يبلبل، تيبقى يهضر ويعبر، كتلقاه هو ما عرفت شنو فيه، البلية اللي تيدير ما عرفت شنو هي وما مبيناش للناس، وتنوض يبدا يحل في داك الفم عنده. نتوما مالكم دايرين بحال هكا؟ مالكم؟ كونوا اصاحبي، مالكم؟ البلية راه بلا بنادم غتبينها. راه كاينين بزاف الناس تيديروا العجب، تيديروا العجب في ديورهم، يخرج بدا يتفطح ويشوف واحد هذاك تيدير، هذاك تيدير. سي راه كنعرفوا شنو كاين اصاحبي، حنا راه في بلاد وحده. تقاوموا لكم واحد شوية في نفوسكم. داك الدري تعاودوا عليه قسما بالله، شي انا في واحد العيشة ما كنعرفش راسي انا مالي بوحدي، ما كنعرفش راسي مالي، كتجيني واحد الحالة ما كنفهمش، ما كنقولش شنو هو هادشي، شنو هو هادشي، انا ما كنفهمش. كتوصل بيا واحد الوقيته ديال ما عرفت شنو نقدر ندير، شنو تولي خارج بلا ما غتشعر غتولي داير بحال هكاك. هادشي كندوي لكم في واحد الوقت ماشي دابا باش تكونوا فاهمين. وهاد الدري انا حسيت به قسما بالله تحسيت به. انا شنو الحاجة اللي كانت كتعشقني هو داك الشراب اللي كنت كنمشي كنشرب، كنبقى نتغدى من راسي مع راسي، صافي كنهلك راسي، ما نطيحش راسي في مشكل. هي من واحد الناحية ما غتوصلش بيا لدرجة انني نقتل، هذه ما عمرها ما غتوصل بيا، سواء كنت سكران سواء ما كنتش سكران ما غتوصلش بيا. ولكن هو. شوفوا تا هو مسكين مالو. الانسان تيشوف راسو. شوفوا ما عرفتو مع داك السيد اللي كان خدام عنده في المحل، جري عليه في القيته اللي قرب العيد. هادشي اللي عرفت انا من عند الدراري. هاد مول المحل هذا تا هو راه ما تيسواش. ما بقاتش انا راك خدام بالحلال، راه 70,000 واحد خدام في الحلال، وفي نفس الوقت هذاك الحلال راه خدام به حرام. شحال من واحد كتلقاه داير كروسه وتزيد عليك في الميزان، ها هو حرم كلشي. شحال من واحد الجزار، انا واحد السيد كنت كنريح عنده في المحل داخل، وكنت كنشوفو شنو كان تيدير. انا كنت كنشوفو شنو كان تيدير، الكفتة كيفاش كان تيدير لها، الشحمه والبصله اللي تيزيد باش يربح فيها مزيان. خليونا مول المحل مشى مجري عليه في قربة العيد، يعلم الله هو هز والديه ولا ما تعرفوش. تخسروا عليه عاش كاع، خصو 20 عام 30 عام. قلت لكم واحد النهار في واحد الفيديو، قسما بالله انا ما ربي كتبها، اما ما كانش انا كاع يشرفني تزاد في هاد البلاد هادي. قسما بالله كنت زاديتها في شي دولة فقيرة ديال بصح، ما تزادش مع الكنوز اللي كل نهار كنشوف فيهم شي حاجة يا ربي السلامة ديال العصا. تاو مولاكم اصاحبي، فكروها في والديهم. السيد كنقول لكم انا اللي حاس بيه، انا اللي حاس بيه وحاس بوالدين ديال ديك الدري اللي مات. كونوا في شكل، كونوا في شكل. انا راه ما عرفت شنو بيا وبقاو فيا، ما نقولش فيهم شي كلمة خايبة في commentaire، شي كلمة خايبة نقولها هنا. كتعبروا على الحقيقة، على ما عرفتش كيفاش غنقولها لكم. كون ما كانش الفيديو غنعرف كيفاش نقولها. تقاو مولاكم سيروا، تقاو مولاكم. واش راك ديروا فيه راه ماشي ديال الفعيل. بحال وحده كاش ما commentaire قبيلة المجرمين تيجيو على بعضياتهم شتين في الزنقة، يلقاوك انت ما عرفت شنو كديري بلا ما نسميك، يلقاوك ما عرفت شنو كديري وكتحلي في ديك الطلقة واش عندك. سير راه تاقي مولاك، سير سير. جاب الله ما لقيتوني مغيب هاد الايامات، ما كنت نتسوق هادشي، لكن جاب الله اني تسوقت باش نعرف البشر شنو تيسوى. البشر عندنا واعر. تاقوا مولاكم في السيد مسكين يعني به غير ربي. تصوركم كان ولدكم ولا خوكم ولا كذا طاري بحال هكا غتبداو عليه المجرمين هادي. سير البوليس راه داروا خدمتهم من واحد الناحية، خاصهم يتيريو فيه في هذيك اللحظة حيت هو اذى الناس، خاصهم يوقفوه. كون ما وقفوش كان غيدير اكثر. ولكن تا هو المعطوب رحمو. تعرفوا بنادم شنو بيه ولا تيتشفى راه يتشبلى. هذه الكلمة الاخرى اللي غنقول لكم، كاع اللي تيتشفى والله تيتشبلى اليوم ولا غدا ولا بعد غدا، عقلوا عليها مزيان. سيروا الله يعاونكم.